يقول ألغى لمصان الفرايد واحتماه، ودمعته في دفتر أشعاري نثره، والمشاعر هايمة مما دهاها، والقصايد حزنها يشبه بحرها، والمزون اللي يهل الخير ماها، مرثوت منها أنفوسنا تنتظرها، شاعر فارق ولي حقه أتباها، وكل فرصة عمر توفيقي ذخرها، وافي نفسي على العليا أخطاها، ومؤمنة من فضل ربي في قدرها، حرة لا دارت الدنيا رحاها، ما شكت لقرب نادم عن قهرها، تستعين بربها عالم خفاها، أنهاها ربها ولا أمرها، ربها اللي خصها واللي حباها، في صفات من جمعها ما حصرها، والصدوف إن كان شحت في عطاها، ما تجرأ بأي حاجة أحتقرها، إن جهلت اللي تكنه في حشاها، ما جهلت اللي عن العالم سترها، لو أجي قدامها ولا وراها، ما قدرت أخفي عن إحساسي خبرها، والهنوف اللي قصيدي ما نساها، ما كسبت وصالها حتى أخسرها، وعدتني في العطاء ساعة تلقاها، وما أخذت من ليلة الفرقة حذرها، لو لمحت بعينها بارق جفاها، ما جلست أشحد من إيديها مطرها، يوم جاها من عتابي ما كفاها، سلمتني للضياع وضاع أثرها، وليلة جابت طواريها تراها، كل عام يواعد عيوني سهرها، استثير شعورها واخطب رضاها، وادفع من احساسي المرهف مهرها، وكان ربي للمواصل ما هداها، احترمها واحترم وجهة نظرها. يا سلام يا سلام، وكان ربي للمواصل ما هداها، احترمها واحترم وجهة نظرها. الله يصح لسانك وبيض الله وجهك.